اللي عايز يعمل قهوه تركي هيشوفنا دلوقتي. طبعا الناس بتسال كتير يعني ايه الفرق بين القهوه التركي والقهوه الاسبريسو. طبعا احنا قلناه، وهنعمل قهوه تركي دلوقتي قدامكم اهوت علشان تعرفوا. بس هنعملها على الستيل ده، على البخار ده. شايفين البخار ده بيسوي القهوه. طبعا انت لو بتعملها عندك على النار في البوتاجاز ماشي، انت لو بتعملها في البيت على البوتاجاز او على النار هتبقى نفس الفكره برده، بس هيبقى على النار هقول لك دلوقتي. طبعا القهوه المظبوط يعني معلقه سكر واحده اهي، معلقه سكر ماشي. والمفروض طبعا ان معلقه بن واحده، بس احنا بنتقل هنا البن شويه، هنخليها مثلا ايه اللي هو مقدار معلقتين. تمام. وهنحط بقى الميه، يبقى احنا كده حطينا. لو انت هتعملها على البخار دي القهوه اهيت. لو انا هعمل قهوه تركي على البخار يا جماعه هتبقى الميه كده بالنسبه دي لازم يكون في مساحه يا جماعه، مساحه، علشان البخار ده هيفور القهوه دي كده زي ما احنا هنشوف كده. تعالى قرب عليا كده من فوق يا باشا، من فوق يا باشا. هي ما بتاخدش ثواني معدوده علشان القهوه تطلع. طبعا بندور كده علشان ايه، لو في بن راكن او سكر راكن هنا او هنا بيطلع مع الايه. وما ينفعش نغليها اكتر من كده. كده احنا خلاص خلصنا القهوه، كده احنا خلصنا القهوه. بنمسح الستيم بتاعنا كده وننضفه كده علشان القهوه ما تنشفش على الستيم هنا. لازم ننضفه بعد ما نعمله، ولازم ناخد البابلز كده اللي هي الفقاعات دي، وبعدين هنصب القهوه بتاعتنا كده اهي. طبعا احنا لو غبنا عليها شويه هتبقى ايه، هتبقى مغليه. عايز نغليها هنغليها.